كتريني 4 ايام في السيمانة وبغيتي تريني العضلة ديالك 2 مرات في هذيك 4 ايام وتستافد حسن من الاستفادة ديال انك تريني كل عضلة في نهار. اليوم جبت لك programme معروف جدا عالميا، غير المغاربة اللي باقي ما عاطينوش قيمة، واللي هو ال upper lower، الفوق ديال جسمك في حصة والتحت في الحصة الاخرى، وكتعاودها 2 مرات. الا كنتي متبعني غتكون عارف علاش خصك تريني العضلة اكثر من مرة في السيمانة. ندوزو دابا لل programme بلا ما نطول عليكم. اول نهار غتريني فيه هاد التمارين اللي كتشوف هنا ديال الفوق ديال الجسم، واللي هما ال incline dumbbell press، supinated lat pull down، يديك تكون مقلوبة، ال overhead press machine، dumbbell rows، chest fly machine، ال preacher curl machine، وال triceps push down. نعطيك 3 ثواني باش تسكريني هاد النهار. 1 2 3. تاني نهار غنترينيو فيه لتحت ديال الجسم، ونبداو باول تمرين اللي هو ال hack squat، Romanian deadlift، leg extension، leg curl، ال calf raise، وال cable crunches. نعطيك 3 ثواني باش تسكريني. 1 2 3. ناخدو نهار ولا يومين راحة ونعاودو الفوق ديال جسمنا بأول تمرين اللي هو ال lat pull down، seated cable row، chest press machine، ال cable crossover، lateral raises، ال pigeon curl، وال triceps overhead extension. نعطيك 3 ثواني باش تسكريني. 1 2 3. اخر نهار نديرو فيه النهار الثاني ديال التحت ديال الجسم، ونبداو باول تمرين اللي هو squat libre، good morning باوزان غير خفيفة، Bulgarian split squat، leg extension، seated leg curl، one leg calf raises، وال leg raises. هكا غتكون ترينيتي كاع العضلات ديالك وخدمتي بزاف ديال التمارين المركبة اللي غيعطيوك نتائج احسن من التمارين العزل. الا كان عندك ضعف في شي عضلة بحال ال trapèze ولا ال forearms تقدر تزيد التمارين ديالهم عادي، ما عندك حتى مشكل. نتمنى نكون افدت. هنمرتي ديال ال coaching وما بقى غير نقول لكم that's it. كان معاك يونس.